قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني. بالإضافة إلى ذلك، فكما أن الله تعالى هو المسيطر على قلوب الناس الروحية دار الطمأنينة، فهو وحده الذي يقرر من ينالها ومن لا ينالها. سورة النجم الآية 43. وأنه هو الذي أضحك وأبكى. ومن الواضح أن الله تعالى لا يطمئن إلا لمن أحسن استخدام نعمه، وذلك بطاعة الله تعالى ورسوله محمد صلى الله عليه وسلم. سورة آل عمران الآية 132. وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون. طاعة الله تعالى هي العمل الصالح ابتغاء مرضاته، ومن عمل لغير ذلك لم ينل ثواب الله تعالى، وقد نبه على ذلك حديث في جامع الترمذي برقم 3154. كما أن طاعة الله تعالى تشمل تحقيق أركان القرآن الكريم الثلاثة: تلاوته على الوجه الصحيح والمنتظم، وفهمه والعمل به بإخلاص. طاعة النبي محمد صلى الله عليه وسلم تتضمن تعلم سيرته وتعليمه والعمل بها. لذا يجب على المرء أن يدعن إعلانه الشفهي عن الإيمان به ومحبته واحترامه بالتعلم من سيرته وتعليمه والعمل بها. سورة آل عمران الآية 31. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. وسورة الحشر 59 الآية 7. وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. سورة البقرة الآية 80. وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة قل اتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون. وسورة النساء الآيات من 150 إلى 151. إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا أولئك هم الكافرون حقا واعتدنا للكافرين عذابا مهينا. وسورة النساء الآية 80. ومن يطع الرسول فقد أطاع الله. وسورة الأحزاب 33 الآية 21. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. يجب على المرء أن يقتدي بخلقه الكريم، فيتحلى بالصفات الحميدة كالصبر والشكر والكرم، ويتخلى عن الصفات السلبية كالحسد والكبر والطمع. هذا يضمن له راحة البال، لأن التحلي بالصفات الإيجابية ينمي عقلية إيجابية. كما أن تعلم سيرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم وتعليمه والعمل بها يضمن تمثيله تمثيلا صحيحا للعالم الخارجي. ومن يتخلف عن ذلك سيشوه صورته حتما، مما ينف غير المسلمين وغيرهم من المسلمين من تعلم تعاليم الإسلام والعمل بها. كما أن تشويه صورته سيدفع العالم الخارجي إلى انتقاده عند رؤية سوء سلوك المسلمين. وهذا واجب على كل مسلم، إذ من واجبه تمثيل الله تعالى ورسوله محمد صلى الله عليه وسلم تمثيلا صحيحا للعالم الخارجي. وكما أن الأمم السابقة التي ادعت حب أنبيائها عليهم السلام لن تلحق بهم في الآخرة لتقصيرها في اتباعهم عمليا، كذلك المسلمون الذين لم يتبعوا النبي محمدا صلى الله عليه وسلم عمليا لن يلحقوا به في الآخرة، بل سيلحق من قلدواه عمليا في الدنيا. وقد دل على ذلك حديث في سنن أبي داود رقم 4031: من أطاع الله تعالى ورسوله الكريم محمدا صلى الله عليه وسلم حرص على استخدام النعم التي أنعم بها عليه. وهذا يؤدي إلى حالة نفسية وجسدية متوازنة، ويضمن وضع كل شيء وكل شخص في حياته على الوجه الصحيح، مع الاستعداد الكافي للمحاسبة يوم القيامة. وهذا يؤدي إلى راحة البال في الدنيا والآخرة. سورة آل عمران الآية 132: وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون. وهذا يدل أيضا على أهمية الالتزام التام بمصدر الهداية القرآن الكريم وسنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، وتجنب جميع مصادر المعرفة الدينية الأخرى. فكلما زاد العمل بمصادر المعرفة الدينية الأخرى، حتى وإن كانت تؤدي إلى الخير، قل العمل بمصدر الهداية مما يؤدي بدوره إلى الضلال. ولهذا حذر النبي محمد صلى الله عليه وسلم في حديث موجود في سنن أبي داود رقم 4606
من أن أي أمر لا يستمد أصوله من مصدر الهداية سيرفضه الله تعالى. بالإضافة إلى ذلك، كلما زاد العمل بمصادر المعرفة الدينية الأخرى، زاد العمل بأشياء تتعارض مع تعاليم الإسلام. وهكذا يضل الشيطان الناس تدريجياً. على سبيل المثال، ينصح الشخص الذي يواجه صعوبات بممارسة بعض التمارين الروحية التي تتعارض مع تعاليم الإسلام وتتحدثها. ولأن هذا الشخص جاهل ويعتمد على مصادر أخرى للمعرفة الدينية، فإنه يقع بسهولة في هذا الفخ ويبدأ بممارسة تمارين روحية تتحدى تعاليم الإسلام مباشرة، بل ويبدأ بالاعتقاد بأمور عن الله تعالى والكون تتعارض مع تعاليم الإسلام أيضاً، مثل الاعتقاد بأن الناس أو المخلوقات الخارقة للطبيعة قادرة على التحكم في مصيره، إذ إن معرفته مستقاة من غير مصدر الهداية. ومن هذه الممارسات والمعتقدات الضالة كفر صريح، كممارسة السحر الأسود. سورة البقرة، الآية 102. وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر. لذا قد يفقد المسلم إيمانه دون أن يشعر، إذ اعتاد العمل بمصادر أخرى للمعرفة الدينية. ولذلك فإن العمل بالبدع التي لا تستند إلى هذين المصدرين هو اتباع لخطى الشيطان. سورة البقرة، الآية 208. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. في الآيات التالية يشرح الله تعالى جوانب من طاعته وطاعة نبيه الكريم محمد صلى الله عليه وسلم. سورة آل عمران، الآية 133. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم. بما أن الله تعالى لا يطلب الكمال من الناس، فإنه يضمن لهم أبواب التوبة والإصلاح مفتوحة دائما، ولكن على المرء أن ينتهز الفرصة، فلا يتأخر عن تصحيح نواياه وأقواله وأفعاله، فنهاية الحياة مجهولة، وغالبا ما تأتي على حين غرة. كما أن التوبة من الذنوب لا تقبل عند الموت. سورة النساء، الآيتان من 17 إلى 18. إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب، أولئك يتوب الله عليهم، وكان الله عليما حكيما. ولكن لا التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا جاء أحدهم الموت قال إني تبت الآن، ولا الذين يموتون وهم كفار، أولئك اعتدنا لهم عذابا أليما. التوبة الصادقة تتضمن الشعور بالذنب وطلب المغفرة من الله تعالى، ومن ظلم ما لم يفض ذلك إلى مزيد من المتاعب. ويجب على المرء أن يعاهد نفسه بصدق على عدم العودة إلى مثل هذا الذنب أو ما شابهه، وأن يعيد الحقوق التي انتهكها لله تعالى وللناس. التوبة الصادقة تمنع التمادي في الذنب نفسه أو ما شابهه، وتحث على حسن استغلال النعم التي وهبت له كما وردت في التعاليم الإسلامية، ولذلك تضمن له راحة البال في الدنيا والآخرة من خلال توازن نفسي وجسدي، وحسن توزيع كل شيء وكل شخص في حياته، مع الاستعداد الكافي للحساب يوم القيامة. هذا الموقف هو أساس الاستقامة المذكورة في الآيات الرئيسية قيد المناقشة. سورة آل عمران، الآية 133. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. ثم يسلط الله تعالى الضوء على بعض صفات الاستقامة. ومن المهم ملاحظة أن هذا يشير إلى أن إعلان الإيمان لفظيا لا يكفي إلا إذا اقترن بأفعال عملية من الطاعة والاستقامة. سورة آل عمران، الآية 134. الذين ينفقون في السراء والضراء. يتضمن ذلك استخدام النعم التي منحت للإنسان مثل الطاقة والوقت والمال بطرق ترضي الله تعالى، كما هو موضح في القرآن الكريم وأحاديث النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم. من أجل اتخاذ الموقف الصحيح الذي يستمر به المرء على هذا السلوك في أوقات الرخاء والشدة، يجب عليه تبني الشكر والصبر. سيشجعه الشكر على طاعة الله تعالى في أوقات الرخاء، وسيشجعه الصبر على طاعة الله تعالى في أوقات الشدة. يتضمن الشكر في النية العمل فقط من أجل إرضاء الله تعالى.
يتضمن الشكر في المرء التحدث بما هو جيد أو التزام الصمت. ويتضمن الشكر في الفعل استخدام النعم التي منحت له بطرق ترضي الله تعالى، كما هو موضح في القرآن الكريم وأحاديث النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم. ومن الصبر أيضا ترك الشكوى من القول أو الفعل، والثبات على طاعة الله تعالى، معتقدين أنه لا يختار لهم إلا ما هو خير لهم وإن خفي عليهم ذلك. سورة البقرة الآية 216. وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. فمن أحسن التصرف في كل حال حظي بعون الله تعالى ورحمته الدائمة، مما يؤدي إلى راحة البال في الدنيا والآخرة. وقد ورد ذلك في حديث صحيح مسلم رقم 7500. سورة آل عمران الآية 134. الذين ينفقون في السراء والضراء. عندما يؤمن المسلم إيمانا راسخا بأن كل ما يملكه لله تعالى، فإنه يسهل عليه استخدام النعم التي يملكها كالصدقة مثلا بفضل الله تعالى. ومن يتبنى هذا الاعتقاد يدرك أنه لا يفعل سوى رد دين منحه إياه الله تعالى. سورة البقرة الآية 254. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم. هذا السلوك يحمي المرء أيضا من إتلاف عمله الخيري بسبب الكبرياء. فالكبرياء يجعل المرء يعتقد أنه يقدم معروفا لله تعالى وللمحتاجين بالتبرع بالصدقة. ولكن كما يرد المرء قرضا بنكيا دون كبر، يجب على المسلمين إدراك أن صدقتهم هي وسيلة لسداد القرض الذي منحه الله تعالى. بالإضافة إلى ذلك، فإن المحتاجين يقدمون معروفا للمتبرع بأخذ صدقتهم. المحتاجون هم وسيلة لهم للحصول على ثواب الله تعالى، وبدونهم لما كان ذلك ممكنا. إذا اعتقد المرء أن ثروته تراكمت بذكائه وقوته، فيجب أن يفهم أن هذه الأشياء أيضا من الله تعالى. لذلك يجب رد هذا القرض في شكل نعمة مثل الثروة إلى الله تعالى، وإلا فقد يواجه عقوبة تبدأ في هذه الدنيا وتستمر في الآخرة. عندما يتصدق المرء، فإن معاملته ليست مع محتاج بل مع الله تعالى. وعندما يتعامل المرء بإخلاص مع الله تعالى، فإنه يثق بربح لا يصدق ينفعه في الدنيا والآخرة. وقد أشارت الآيات الرئيسية التي نوقشت إلى ذلك. سورة البقرة الآية 245. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة. الصبر مطلوب أيضا في الجانب التالي من البر الذي نوقش في الآيات الرئيسية قيد المناقشة. سورة آل عمران الآية 134. والكاظمين للغضب. لا تعني هذه الآية أن الإنسان الصالح لا يشعر بالغضب، فالغضب فطري حتى الأنبياء عليهم السلام شعروا به. في الواقع الغضب صفة مفيدة عند التحكم فيه واستخدامه بالطريقة الصحيحة، كما هو الحال في أوقات الدفاع عن النفس. يعلم الإسلام الناس التحكم في غضبهم حتى لا يرتكبوا معصية الله تعالى بأقوالهم أو أفعالهم. على سبيل المثال، يجب على الشخص الغاضب أن يلتزم الصمت ولا يتحدث إلا بعد أن يزول غضبه. يجب على الشخص أن يغادر الموقف الذي يتورط فيه وهو غاضب ولا يعود إلا بعد أن يهدأ. يمكن أن تكون الكلمات في كثير من الأحيان أكثر ضرراً من الأفعال، لذلك من الضروري التحكم في الكلام، وخاصة عند الغضب. وللتحكم في أفعاله، يجب على الشخص الغاضب أن يتخذ وضعية جسداً خاملة، أي أنه إذا كان واقفاً فعليه الجلوس، وإذا كان جالساً فعليه الاستلقاء حتى يهدأ. وقد نص على ذلك حديث أبي داود برقم 4782. وعلى الإنسان أن يواجه الآثار السلبية للغضب بالتحلي بالصفات الحميدة كالصبر والحلم والعفو التي وردت في التعاليم الإسلامية، والتخلي عن الصفات السلبية التي وردت في التعاليم الإسلامية كالبذاءة. سورة آل عمران الآية 134. والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس. عندما يتعلم المرء ضبط غضبه ليتحدث ويعمل وفقا لتعاليم الإسلام،
يصبح العفو عن الآخرين أسهل عليه. العفو عن الآخرين لله تعالى عمل عظيم، إذ يؤدي إلى العفو عن نفسه. سورة النور الآية 22: وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم؟ يجب على المرء أن يتذكر دائما أن الناس ليسوا ملائكة، فهم عرضة للخطأ كما يخطئون هم أنفسهم، وكما يتمنون أن يغفر الله تعالى والناس أخطائهم، فعليهم أيضا أن يتعلموا الصفح عن أخطاء الآخرين. ومن المفهوم أن الشخص قد يجد صعوبة في مسامحة شخص آخر في قضية مستمرة، مثل الإصابة بالإعاقة بعد حادث مروري. إذا استطاعوا السعي للصفح حتى في هذه الحالة، فسيكون الجزاء أعظم لهم. ولكن في الحالات التي يكون فيها الظلم الواقع على شخص ما غير مستمر، يجب على الشخص أن يعفو عن الآخرين ولا يتمسك بالضغائن. يجب على من يتمسك بهذه الأنواع من الضغائن أن يخشى أن يفحص الله تعالى أعماله يوم القيامة، تماما كما فحص وتمسك بأخطاء الناس في هذه الدنيا. من تفحص أعماله يوم القيامة سيعاقب، وقد تأكد ذلك في حديث صحيح البخاري رقم 103. وأخيرا، من المهم الإشارة إلى أن العفو عن الآخرين يشمل اتخاذ خطوات لحماية النفس من أذى الآخرين حتى لا يتكرر التاريخ. الصبر والعفو عن الآخرين لا يعنيان اتخاذ موقف سلبي يسمح فيه المرء للآخرين بظلمه ويمتنعون عن اتخاذ خطوات لحماية أنفسهم من التعرض للأذى مرة أخرى. هذا الموقف السلبي لا علاقة له بتعاليم الإسلام. على سبيل المثال، يجب على المرأة التي تتعرض لاعتداء جسدي من زوجها أن تتخذ خطوات لحماية نفسها وأطفالها، حتى لو تطلب ذلك الاتصال بالشرطة وتركه. بعد أن تحمي نفسها وأطفالها من أذى زوجها وتمضي قدما في حياتها، يمكنها أن تطلب العدل في الدنيا من خلال الحكومة، وأن تطلب العدل يوم القيامة من الله تعالى. ولكن إذا استطاعت أن تغفر له أخطاءه الماضية ضدها لوجه الله تعالى، فإن ذلك سيؤدي إلى مغفرتها. سورة آل عمران الآية 134: والله يحب المحسنين. هذا يوضح أن المحبة الإلهية تنال بالطاعات لا بالقول فقط. فكلما ثابر الإنسان على فعل الخير الذي يتضمن استخدام النعم التي وهبت له على الوجه الصحيح كما هو مبين في التعاليم الإسلامية، ازدادت عنايته الإلهية ومحبته وحمايته في الدنيا والآخرة، وهذا يضمن له راحة البال في الدنيا والآخرة. سورة النحل الآية 97: من عمل صالح من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. ولكن من المهم أن نلاحظ أن المحبة والعناية الإلهية لا تعني تحقيق جميع دعوات الإنسان ورغباته في الدنيا أو تجنبه الشدائد، بل تعني أن الله تعالى سيمنحه راحة البال في كل ما يواجهه من رخاء وعسر، ما دام ثابتا على طاعته. سورة آل عمران الآية 134: والله يحب المحسنين. علاوة على ذلك، ولأنه لا حدود لفعل الخير، فإنه لا يترك للناس أي عذر. ففعل الخير يعني استخدام النعم الممنوحة على الوجه الصحيح كما هو موضح في التعاليم الإسلامية، وبالتالي يمكن للجميع تحقيقه بغض النظر عن قلة أو كثر ما أنعم الله به عليهم من دنياهم. سورة آل عمران الآية 135: والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم. قد يكون هذا إشارة إلى الذنوب الكبيرة والصغيرة، وقد صنفت الذنوب كصغائر وكبيرات، وقد نوقشت أمور عديدة لتصنيف الكبائر والصغائر. على سبيل المثال، تعرف كل ذنب تعاقب عليه الحكومة الإسلامية بأنه كبيرة، وكل ذنب ارتبط بجهنم أو غضب الله تعالى أو لعنته يعتبر كبيرة، كما أن الإصرار على الصغائر قد يحولها إلى كبائر. فالكبائر لا تغفر إلا بالتوبة النصوح، بينما تمحى الصغائر باجتناب الكبائر والعمل الصالح. سورة النساء الآية 31: إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم.
لقد تجنبت التعاليم الإسلامية عمدا ذكر الكبائر والصغائر، ليبقى المسلمون على حذر، ظنا منهم أن أي ذنب يرتكبونه يعتبر كبيرا. فلو أتيحت للناس قائمة بذلك لأصر كثير منهم بلا شك على الصغائر ظنين أنها تافهة. سورة آل عمران الآية 135. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم. وهذا يدل أيضا على أن المرء إذا ارتكب معصية فإنه في الحقيقة يظلم نفسه فقط، حتى لو لم يكن ذلك واضحا له، فجلال الله تعالى لا يتغير سواء أطاعه أم لا. علاوة على ذلك، كلما أساء المرء استخدام النعم التي وهبت له ازدادت حالته النفسية والجسدية اختلالا، وزاد إضاعته لكل شيء وكل شخص في حياته، وقل استعداده عمليا للحساب يوم القيامة. وهذا لن يسبب له إلا التوتر والمتاعب والصعوبات في الدنيا والآخرة، حتى لو كان يتمتع بالرفاهية الدنيوية. سورة التوبة الآية 82. فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا جزاء بما كانوا يكسبون. سورة طه الآيات من 124 إلى 126. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. علاوة على ذلك، عندما يظلم المرء غيره فإنه سيحاسب إن لم يغفر له. في الآخرة سيجبر على إهداء أعماله الصالحة لضحاياه، وإذا لزم الأمر سيأخذ ذنوبهم حتى يقام العدل، وهذا قد يلقي الظالم في النار. وقد حذر من ذلك حديث في صحيح مسلم رقم 6579. لذلك يجب على المرء أن يتجنب ارتكاب الذنوب لذاتها، سواء كان ذلك انتهاكا لحقوق الله تعالى أو حقوق الناس. سورة آل عمران الآية 135. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. كما ذكرنا سابقا، لا يطلب الله تعالى الكمال من الناس، بل يتوقع منهم السعي في طاعته، ومتى ما وقعوا في معصية أن يتوبوا توبة نصوحا ويصلحوا سلوكهم. والتوبة الصادقة تتضمن الشعور بالذنب وطلب المغفرة من الله تعالى ومن كل من ظلم، ما لم يفضي ذلك إلى مزيد من المتاعب. ويجب على المرء أن يعاهد نفسه بصدق على عدم العودة إلى مثل هذه المعصية أو ما شابهها، وأن يصون أي حقوق انتهكت تجاه الله تعالى والناس. بالإضافة إلى ذلك، تبدد هذه الآية المفهوم الخاطئ للتفكير التمني، حيث يصر المرء على معصية الله تعالى مع افتراض رحمته ومغفرته، في حين أن الرجاء الحقيقي ينطوي على السعي في طاعة الله تعالى، والذي يتضمن استخدام النعم التي منحت لهم بشكل صحيح وفقا للتعاليم الإسلامية وإصلاح سلوك المرء، ثم رجاء رحمة الله تعالى ومغفرته في العالمين. وقد نوقش هذا الفرق في حديث موجود في جامع الترمذي رقم 2459. لذلك يجب على المرء أن يدرك الفرق ويضمن تبنيه للأمل الحقيقي في رحمة الله تعالى ومغفرته، وتجنب التفكير بالتمني، لأنه لا قيمة له في الإسلام. ثم يضمن الله تعالى المغفرة والتوفيق في الدارين لمن يتحلى بصفات الصلاح المذكورة في التعاليم الإسلامية. سورة آل عمران الآية 136. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. ولكن كما ذكرنا سابقا، يبين الله تعالى في هذه الآية أن هذا الجزاء لمن يحققون إيمانهم بالعمل الصالح. وكما ذكرنا سابقا، من الضروري إدراك أن الإيمان كالنبتة التي يجب تغذيتها بالطاعات لتزدهر وتعيش. وكما أن النبتة التي لا تتغذى بضوء الشمس تموت، فكذلك قد يموت إيمان من لا يغذيها بالطاعات، وهذه أعظم خسارة. أكثر من 500 كتاب إلكتروني وكتب صوتية ورسوم بيانية وملفات بودكاست ومدونات مجانية متاحة على موقعنا الإلكتروني www.shaibud.com.